كمونات الفروخ والهدوم اشتريت لهم. اوقفوا بنات، بس خلنا نحط الغراضي. تعالى، يبو ثقيل المسواق يمه، عليكن الله. شوفن يمه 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 يمه. هسه شوفن البزازين شلون راح تتلقاني، خطية من الجوع. ايش البزازين يتلقون اكثر من جهالي. هلا هلا بالحب، هلا هلا ببشيشين. شوفن وين متانين بشيشين. هلا ببشيشين، هلا هلا. افتح لي الباب، افتح لي الباب شيشة، خلينا نطبون يمه اغراضي. هلا. طبعا انت مكيفتن شلون كأنما جايبة لكن حوايج وياي. كيفتن. كيفن يا علي. شوف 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 الفرحة، شوف الفرحة، شوف الفرحة، شوف الفرحة، شوفن الفرحة، شوفن كيفتن انتن. تعال هسه طيب. ها ها ها، وخر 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 وخر، جبت لكم حوايج. هذا تمر، اوه فلاين مرد التمر هسه اعطيكم، بس خلنا نشوفن. هذا السمك وين الرجلين والروس؟ هاي كل من تيجي تاخذ راسها، كل من تيجي تاخذ راسها. هاي يلا روح روح، تعال كل من تاخذ راسها، يلا كل من تاخذ راسها، يلا وخري. هاك هذا راسها، كل من تاخذ راسها وتمشي. يلا يلا كل من تاخذ راسها، يلا وخر وخر عن الموبايل وليك. يلا كل من تاخذ راسها، عيفيها. كل من تاخذ راسها، وخرته وخر ولك وخر. وين الموبايل؟ يا غزيتني. جبت لكم تمر وشانك. شوفوا انا التمر اللي جبته شلون، بس المرض يا. شوفوا التمر. وخر ولا كسرت الموبايل. هاك هاك هاك، يلا خذي وروحي روحي. يلا خلنا نوزع. اخذي وامشي يلا وليش. يلا خذي وامشي. جبت صمون بس خلي فتح حسون نشتري جبن. هاي جايبه بيضه مساني، هسه راح اسوي بيض. يما متت من الحر. هسه شيشين جبت لك هدوم، هذا صمون. هسه جبت لكم كلكم، ماكو واحد ما جبت له. يلا بيش اخذي واخذي مالتك واخري واخري، مو اخذتي واخري. يلا خذيه وامشي، وش خذيه وامشي. انا ايش قد الذنب؟ ها كنت بويا لا كسرت موبايلي. ها يلا خذيه واخري. يلا لا تتعاركن، كل وحده راسها ولا تتعاركن. عمي لا تتعاركن. بصل اخضر شاش عبالكن، هذا البصل الاخضر شوفين، هذا البصل الاخضر شوفين، هذا زارعينه زارعين هذا البصل الاخضر شوفين، تشترين شوفين بصل اخضر لين بيتراب. اي شاش عبالكم بيتراب وزارعينه. وهذا الكراث والريحان والخضره هاي الطيبه. شوني تعال جبت لك هدوم حلوه. شوني مشيشين هذا هدوم يوم ولا حد دوام. هاي العلاوي. مشيشين هاي لك. قوم يلا لا حدا دق دوام. هاي بنطلوناتي لك يلا قوم. شمري. تعال شوني هاي هذا اللي مشيشين اخذ. تعال شوني مشيشين هاي فانيلاتي لك هاي حلوه. هاي لي. الله. هاي لي يا ماما، لا هاي لي. زون. هسه دمي. مشيشين هاي طيب العلاوي. اول دم مصر علي. طيب العلاوي هذا. طهي طهي. يلا. ماما ذيك. قل له مشيشين انت وياه. انا طيها وطين ذيك. انت وياه. هاي ذيك يا ماما. هاك اخذ. لا تريد تدمر نحط. اويلي. ماما ذيك. ما انت وياه دمر انا مشيشين. ماما هاي اعطيني هاي. دوقفولي تعال شوني جبت لك سدريه. هي عندها سدريه مشتريت لها جديده بس هاي بعد وحده. ماما ما اعطيني تكفيها. هاي وطين ذيك. تعال هات شوني. ماما اعطيني هاي وطين ذيك. طي ذيك علاوي بدري. ذيك. ما هاي هاي. هاي قمصان بيض هذا واحد. ماما هاي الطيار. ماما هاي السوداء. وهذا اثنين تشوني. جبت لك بعد سدريه تعدش من هناك اثنين وهاي. لا عندي وحده. بس وحده. بس وحده. بس الجديده؟ ايه. والقديمه اللي اشتريت لك اياها قبل بساعه. هاك اشتريت لي وحده. اشتريت لك وحده شونه هاي كابوي. عاصم بيخس. هاك لازم شوني. هاي سدريه هم تبدلين بيهن تغسلين وحده. اوكي بعد جبت لك حوايج. هذا قميص بعد. ماما اعطيني هاي اعطيني هذا. جبت استكاين اشتريت استكاين ذني. ماما اعطيني هذا اعطيني ذا. هاي طاسه للتمن نغسل بيها تمن. ها اعطيني ذا. هاي هاي استكاين راح نسوي بيض. هاي استكاين علاوي انت تغسل الاستكاين وانا راح اروح اسوي شاي ونسوي بيض. يلا هاي الطاوه هم اغسل لي اياها خلينا نسوي بيها بيض. هاي ذيك. هاي مطوبة. هاي استكاين. احب الطوبة. هاي الطاوه هاي تريدها؟ هاي علاقه حط هدومك بيها. انا هاي احطها. اخذها بشيشين يلا. هاي خضره. بعد شنو هذا السمك؟ هاي العلوج حطيها على الميز تعال خاف واحد يريد يعلج ورا السمك. هاك انا قاعد تحطيني عن علج هسه من الصبح شو ماكلين؟ بعير انا كلت. تعال شلون هاي جنطة BTS. الله. ماما. تدعي علاوي؟ ماما. لا. ماما. ها ما BTS انا. عندي تريتها. اعطيها الرنده. لا لك ولا لا الرنده يلا. ولك اقعد. وش لا تعاركي لا لك ولا لا اعطيني الجنطه ردوها. اعطيني ماما اعطيني عنك. ماما ما لها هسه. ولا تعاركي هسه اخذها. هسه تجيبين ما لها. شنو هذا BTS؟ ما لها. لان مكيفات بالطلاق عملات تدخل. هو شغال. والله ما لها هسه. هاك هاي علوج يلا يا انا علوج. يطلكم حريشه هاك لا تعلجوا. هاك وش تحطيه خاف واحد ياكل بصل بعد شويه يصير بحلقه حد بصل ياكل علج. عليك يابس. لا ما يابس. هاي خضره. وين عليك؟ وإذا صبروا لي تعال هاك هاي بعد هدوم تعال. مشيشين. هاي يا ماما حبة ماما هاي. شنو هي لك هاي لقد مشيشين. هاي خلينا هاي قليل. صغير وانا مشيشين. ماما تقول ما اريد تشوفيها اعطيني. مشيشين. تقول ما اريد انا. ما اعطيك هذني ها على وجهي خذيها مال BTS. ولا ما شايفين؟ تردين علج عندها هاي علج. سووا لحم عمودها. علج تردين؟ ولك جيبها اخذيها رنده ليش يتعاركون عليها تشقق الجنطه يتعاركون عليها تشقق الجنطه جلد. بس ولك هدي راح اخذ ذيك الجنطه ب 20. حلوه رنده اخذيها. لا علج اخذيها رنده. ها ابوي عندها شوني هاك. راح يكون عليهم. تردين عليج؟ عندي ماي. تتريقين اسوي ريوق جبت استكاين اشتريت. ما شايفين. كافي ايش دعوه باخذ هالقد؟ هاش رنده. ماي. حطين على الثلاجه. شيشين هذا بلوز ابيض للمدرسه يفيدك ابو الكلاو. هذا جميل هذا الزم الزم تريد لو لا. وهذا هم واحد قميص ابيض الزم. وين كنتي انا ماما؟ كذا واحد. شيء السوق. وهذا قميص ابيض بعد. ما اخذتيني. هاك ما اخذتيني وياك. ويش ما ادرينا. هات شنو هذا قميص ابيض على قدش مال البنات. رنده هذا stretch حلو تردين؟ لا. هذا حلو. تردين شوني؟ لا. حلو. لا. اوف وبعد عندي هدوم. هذا همه. انا تبين عليك. منين جايبه؟ هاي من سوق الجمعه. هاي قميص ابيض هاك. يوم اروح السوق ماما اسوي سبريتي بعد طويله. اوقفوا خلينا نعطيكم بعد. هاي بجامه شلون تلبسينها شنو هي بالبيت؟ ماما؟ شنو هو؟ تردينها لو لا؟ ماما ها شنو هي العصر؟ شو نسوي؟ ايه اسوي سدريتي. هاي تريدها بشيشين بنطلون. هاي علاقة حط ويا هدومك، هاك خذها، خذها بشيشين. هذا حط هدومك، هذا بنطلون على قدك. هاك وصلنا؟ هذا بشت حلو. شكرا على الدعم، ربي يرزقكم. ها يلا خلينا نروح نسوي ريوق. تتريقين؟ اشتري صمون حار. ماما ما كان علاج، انا حطيت دوم هناك. هاتشن هذا، هاتش هذا بعد واحد. ليش ماما يصبي عليك؟ لا هسه راح اغسل غراض، اغسل ذني. ماما حط هدوم هناك. بوي لا تتعاركين. لا انا حط هدوم هناك. تعاي هذا الشامبو حطيه بالحمام. وين تجيبين الشامبو؟ الشامبو مال الاطفال هذا حتى ما يوقع الشعر. فروخ هواي تحط شامبوات لشعرها. وجبت هذا السيب مال المواعين اللي يجري في المواعين بيه، هاك بالحمام شيشين. ماما جت المدرسة لازم تعمل. هاك هاك واي صابونها حطها بالحمام. مو تجيبين شامبو عندك شنو ماما؟ شو هو هذا شامبو ايش بيه؟ ماما انت ما تطلعين. ريحته مو طيبة. عمي وعلى مود شعركم تدرين هذا بيش ب 4000 ما عاجبك الاصلي هذا. تدرون شامبو كله مواد كيميائية ولا يوقع شعركم تكيفون عليه. خلي شعرنا ريحة. هذا مو بلف صدقني، اعطيك هسه 10000 جيبي من عنده، لا على 1000 ب 4000 هذاك السوق راح عامل عليه. من محل اشتريت هذا مو من ذول البقاع ضاربة الشمس. ها كان بس بس. امشي انت. أربعة. ماما حتى انا ليه اشتري شامبو بس اذا ما عندك؟ يلا خلينا نروح اسوي ريوق. ما تعلج، خلينا نروح اسوي ريوق. زين. طيب شو تريد؟ عين. عليش. انا اقول لا قوم اغسل ذني. رندا غسلي لي اياها نحبها وخلنا نسوي ريوق. شنو؟ الطاولة السكاين. صدقين ولا رندا بس ذني ترى السكاين هن نظيفات، بس حطي لهن زاهي وغسلين. كم اشتريتي من سوق الجمعة؟ ها؟ ما اعرف. رندا ما تعرفين تغسليهن رندا؟ جا شلون لا اخذتين شرايجي؟ هو يشتغل ما له. هو يشتغل. ولا جون كوك. هو جاب- رندا على مود زوجي جان كوك بس غسلين لان حبابة، صدقين كنت افتر بالسوق وتعبانه. ما اخذتني وياك. العصر اخذك حبابة غسلي لي اياها. صدقيني ما تركني. رندا غسلي يعني ديك ترى ما يصير عليهن شيء، ما ينقصن ديك اذا غسلتيهن. تعبانة ايدي تعبانة. هذا اللي قلت إياها. بعد لك اياها. هذا يوم حظي. عمي بس هاي هيك تحطي لها زاهي حتى مو بالجلافه تشوف فركيها. حبابة رندا دا اسوي ريوق جوعانة. تعبانة انا. شنو تعبانة يعني هسه؟ أنا أعرف بنات هنا غسلن ماعين بالبيت. شلون روح اغسل. ذاك روح اغسل روح. روح اغسل. وقوم اغسل قوم. أنا ما شايف ولدي يغسلون ماعين. لا اكو هواي ولد يغسلون. شنو بش أحد؟ بش بش بس عندك. لا عيني كلها. من على راسي هاي خضرة وبصل جبيت. قوم روح اغسل يلا قوم. ها كان تعال شوي. هسه يجي. اي على راس ريشه وعلى يلا. كل. عندك اختراع؟ إيه. يلا قوم. شنو؟ خلنا اروح اودي ذني راح اروح اسوي ريوق، مو تخلون بزازين. ليش تطقينها بنت الخايس؟ قاعد نشاقة. شاقي تطقينها بوكس لا صار بي شي والله فرخ وعمى. تفيدين انت ما شاء الله تاخذين لك راجل تدوعي الحلقة. وطلعت رقتها بي. يعني نشاقة ترى شوفي. كان تطقين على راسي. بعد شنو ضحك علي؟ ضحكت علي. هسه اودي ذني الثلاجة واجي شنو بشي نقفل الجولة. اول شنو بس هو يضربني. كان ليش تطقين على راسي؟ رحنا نشاقة. شاقي بوكس على راسه سقط والله. عملت عيونه شلون تفيدين انت؟ امشي عدل. لا تخبي. القوة وين؟ خليني اقوم اسوي شاي. ويا يجي ما تقعد شرب. وخر ما ياخذ من الصبح وخر. جبت 5. عصير اشرب واسكت. اشرب اشرب، ما تشرب يطبك حريش. ماما الشيف يقول على راس مالي الدجاج يقول محرمش. هسه تريقين اسوي ريق هواي؟ لا ما يدري. انا اكيد. يلا تعالوا راح اسوي ريوق، بس خلنا نطلع لي طاسه نحط فيها البيض. اجيب لكم جبن. هذا عندنا بيض. أيوة. ماما حلمت حلم ماما. إي. الموبايل لا ينكسر ولك. حلمت حلم كله يحترق. شنو هو؟ هذا تمر. ترى حلمي لا تفسير. تمر هذا تمر. ماما حلمي لا تفسير. هو سنية لا تحكي. تعرف شو موسيقى؟ هاي ليش؟ ماما نوم تعدل تدري؟ انت حبابة غسلي الطاوه حضري لي اياها. خاف على ايدي. ايدي شعني رنده، ترى ايدك ما تنقص. خاف على ايدي. رنده حبابة غسلي الطاوه نسوي ريوق. خبان. لا شيل، لا اعطيني، هي اعطيني اعطيني انا انظفها واغسل الاستكان. اعطيني الاستكان هنا اريد نغسلن هيك هنا باستهن. اصبر يا يمي رنده، ذن غسلين وذن بشيشين يغسلن حبابة، خلينا نسوي ريوق. شيشين ايده وسخة. بشيشين ايدك وسخة. اغسل اول. اوقف اوقف خلينا نغسل ذن يعني الاول. يا عافية اشتغل وانا ما اشتغل. يلا. انا اغسل الاول اروح اطبخ بشيشين. اعطيني القوري، اعطيني القوري الاول، روح جيب القوري اطبخ امشي. ابغى اسوي لبنتي. وين وزنك من سداب ماما سداب. القوري القوري وين؟ ما عندي الا. انت وين القوري عمي؟ تدري غرب نطبخ. تبغى خلينا نكسرها على راسي. تبغى توجع لا. هذا هذا قوري. انا زي ما جبت. ترى قوري قديم. ماما هو هذا قوري؟ شوفي. لا غير هذا قوري غير هذا. ترى قوري حلو. من جبت هذا كاتب؟ بس حلو هذا احلى واحد. هاي جبت رنده. والله تعطينا جبت لا تعطينا هسه بس. يعني بس اذا فلوس رنده؟ ما نعطيك فلوس. كذب كذب كذب. ما عليك. قوري شوفوا لي اياه. قورينا الاحمر. ما احسن لك. قورينا الاحمر قوري. ويا ري قوري ري قوري، المهم نريد نسوي زقنبوت نزقنا. واحد فلس هذا. عندي جبت الصوندي. جيبي لي بيه ماي. بيشت بيشت. سلام خير أمي. بس دن البيضة ضلت. هذا قورة رندي. رندي هذا قوري، هذا بشاشين. تعال غسله وجيب لي بيه ماي. تعال منا اعطيك اياه بشاشين. هاك يمه هاك، هذا قور بس ما يطول. ايه هذا طب منا. تعال هاك ولك هاك. تعال رندي مستشوية بحقك ان شاء الله. اخذه غسله وجيب لي بيه ماي، خلي حط القور على النار. يلا ما حد يتسخر. سلام وخير امي. اخاف الموت غربة وحدنا. عشان شوفن شوفن شوفن، يلا شوفن شوفن خيه شوفين شوفن شوفن عيني شوفن. جيت احط الزاهة عبالي ديه نسيت، شفت البطل بصف هذا حيل. أحبك ليش ليش ما أدري ما أدري، مرات تسأل عيوني مرة عيوني تسألني. أحبك ليش ليش ما أدري ما أدري، أحبك يا يما شوية. أحبك ليش ليش ما أدري ما أدري. القوري القوري طني يا مشيشين القوري. حطيني هنا لوين الجلطة حطيني صف جلطة عشان نتريق، وجيب الشكر بغرفة بساعة. حطيني ايدي توجعني تحرقني ما ادري ايش فيها. أريد الليلة أرجع طفل يا أبو شفايف عسل محليه الليلة. أنا راوكم بيضتي، خوش أطبخ أنا بيضة لو لا؟ تعالن تعالن خلنا راويكن بيضتي، شوفن بيضتي شلونها. هم قولن زنيبة ما تعرف تسوي بيضة. أنا المهر مالتي على هاي البيضة اللي عرفت أطبخها مليار. شوفن بيضتي، شوفنها شوفنها بيضتي شلونها، شوفن بصلاتي شلون حمستهن حارقتهن حارق. على هاي هسه الزلم تتعارك على الطبخ مالتي، كل من يقول لي ما أعطيها لغيري. شوفن يما نادرة وش من درج، يما عرس عليك وبوريك، ونادرة وش من درج. يو عزل عزاك يا زنيبة، حاطة الموبايل على الماي، ال counter طلع بيه ماي. يا خيي وين القوري؟ الموبايل على الماي، ال counter طلع بيه ماي. يا خيي وين القوري؟ حطيت ملح ولك البيضة احترقت، وين صار القوري؟ وش ردي؟ القوري وديت لكم اياه ويني؟ طيني اياه ولا كان اغسله جيبه؟ شوف والله البيضة احترقت والقوري ما هو. يلا ادري شوفوا لسه ما غاسله، شوفوا شلون تشليب عنجل على البيضة خاف يطيح بيها شيء. بس خفيفة ونحستي، بس ما بدي تحبين الفلوس. وين؟ وما حتى ما انا قوري، شو مسوية؟ انا تليفوني. انت بس راسك مصفح. تليفوني. هاي الغسل جا ما غسل فيه هو قور وين ما تسرحين من المطايق. ما تتصخر خبيثة نحسه، بس ما بدي ادور فلوس. والله بس وقت الفلوس تعرفني. شلبه هو قوري، قلت لها غسليه ما غسلته. شلون خبيثة. على هاي الحالة تحبني لو لا بيا مكفيني. اقول كان انا كتن الحر متت. شنو هذا اللي لابسته؟ والله متت. شنو هاي؟ تراكي ما بي شي. علي من هيك لابسته بهالحر؟ حارة. على هاي الحالة تحبني لو لا. شني؟ وين قاعدة؟ قاعدة بالصومال. وين قاعدة خيي؟ متت من الحر. على هاي الحالة تحبني لو لا. نظف المطبخ عمي، لا نظف المطبخ ولا هاي. انا عندي طباخ ابو الفرن يخبل بالحله، خمطوه ذوله واشتكيت عليهم وروحوا ناشدوا بلكة الله الحكومة تسمع مناشدتكم ويطلعون بيتي. طباخ ابو الفرن عندي هالقده، ومواعين اشكال عندي تخبل، ماكينة مال خياطة مالتي والفراشه من هاي القديمات، بيتي متروس غراض وبيتي اني، وما يقدر يطب الحرامي لان هم منا اخوه حايط على الحايط انا واخوه. ها بيتي مشتريته بفليساتي، ما نظف هذا البيت. هذا البيت بوده حرقه، احط له بنزين واحرقه والله. لا نظفه ولا هاي. شو نظف؟ دخل واحد ياخذ من عندكم بيتكم، شو يصير بيكم؟ انا اقول لكم شلون، هم تدرون شلون؟ هم من كنت انا قبل مرته اهله حايط على الحايط انا واخوه. رادوا يبيعون قاعهم، قمت انا بعت ذهبي واشتريت قاعهم، تكاتبت وياهم مكاتبه على حسب الاصول وبمكتب مال عقار. من اتطلقت قلبوا علي يقولون لا الا نرجع لك فلوسك بسعر القاع. قلت لهم ما اخذ فلوس انا بسعر القاع، انا مشتريتها قبل 15 سنة وعندي تاريخ بيها وبانيه بيها، على اساس ارجع. قالوا احنا ما نخلي مرة غريبة تقعد هنا بنصنا، خليهم يطبهم مرض انا وياهم لحد ما بلكة الله نشوف الله يفرجها ايش وقت علينا، ايش وقت يطلع حقي. هذا هو شلونه وهو وسط؟ لا هو شلونه. زينب بدلي المنظم. المنظم هذا شوفن، هذا المنظم يطي غاز اقوى، يطي غاز اقوى. فانا اذا بدلت المنظم اذا ضحكن، اذا بدلت المنظم يطي غاز اقل، والشاي ما يخدر بساع، والبيضة ما تستوي بساع، فاني والسمكات ما يستوون بساع، فهذا المنظم احسن لي. وكانكم على الموت الله تروح والله ياخذها. اي ليش ما تشتغل؟ حتى تعرسيت ما يشتغل بعد. على هاي الحالة تحبني لو لا، تحبني لو لا، بيا مكفيني لو عاتس. شوفن هسه على هذا الشاي اللي خدرني وهاي البيضة. يابا هسه الزلم تتعارك علي معارك، كل من يقول هاي المرة نادرة. شوفنا شلون قاب كل ساعة يقوم. شوفنا خاف الحساب ينحضر. المشكلة هذا كل ساعة النفخة ويستعدل. هذا طباخنا بالنفخة على مزاج، على مزاج مزاج على مزاج مزاجه. صدقني الله طروح والله ياخذها، ما حد غيره ياخذها، لا المنظم يموتني ولا ذاك يموتني، هو الطروح وهو ياخذها. مقسوم لا اموت بالمنظم، اموت بالمنظم، مقسوم لي ما اموت بالمنظم، اموت بالمنظم. يابو قب الطباخ. هذا ليش هيك قب؟ عزل عزاني، شوف لنا شلون قبل دبيت عليه شاي وما يرضى ينطفي. يلا والله. هذا ليش هيك؟ طفى. اها. شايف شو اسوي لخيه قب؟ اها يلا رجعناه كما كان. نحسد هذا طباخنا، نحسد، نطق عين. طقيت لنا عين ليش طباخي؟ ليش خاله طقيت لنا عين ليش؟ انت انحسدت لنا وطقيت لنا عين. كان ما عدشن مثلي. طقيت لنا عين وحسدت لنا ليش خاله ليش؟ ليش ما تخلينا يسوي لي شاي، يسوي لي بيضه، يسوي لي شانكات؟ ليش طقيت لنا عين؟ ليش هيك خاله ليش؟ يقول انحسدناه. كيفن كيفن يقول انحسدناه، يعترفن. تعالي تريقي رندي، رندي يا يمه يا يمه يا يمه. جيران رندي، رندي تعالي تريقي رندي.